أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مسلم العالم، لماذا أنتم خائفون؟ الكفار يجتمعون من أجل المسلمين. إن جميع الدول الكبرى تقف إلى جانب إسرائيل الظالمة، لكن المسلمين منقسمون فيها بينهم. ما العمل بشأن القنبلة الذرية الباكستانية؟ ما العمل بنظامة الدفاع التركي الكبير؟ لا أحد مستعد لمصاعد الفلسطينيين المضطهدين. الله سوف يعاقبك أيضا، لأنه أمطرت على المسلمين 1000 أطنان من البارود، ولا يجد عمر ولا أشجع مثل صلاح الدين أيوبي في العالم لمساعد أخيه المظلوم الفلسطيني. غدا يوم القيامة سوف يترافع هؤلاء الظالمون في محكمة الله تعالى. يا الله، هؤلاء الإخوان المسلمون لما يصعدون فماذا سيجيبون؟ وحروا المسجد الأقصى، وإن هذه الجوب من الخوف والخوف إذا مات المسلم يصبح شهيدا، وإذا عاش يصبح غازيا. لا تشعروا هواء تاريخ المسلمين بسبب المعاملة القاسية. جاءت امرأة من الصندوق إلى بلاد حجاج بن يوسف لتشتكي، ثم آتي حجاج بن يوسف لمحمد بن قاسم البالغ من العمر 16 عام جيشا قواما 6000 سوري، وهاجم الصند لكنه حرر رأسا في النهاية. وبنفس الطريقة فعل المسلمون أشياء كثيرة. عندما كان خالد بن وليد يموت يبكي، فسأل الناس عن سبب بكائه، قالوا نحن لا نبكي من الموت ولكننا نبكي من أجل 16 فعلت أكثر. كنت أنا والجهاد والغزوات نصحب إلى كل غزة وحرب بنية الاستشهاد. أما اليوم فأننا أموات على سري، فتبكي عليه يا شباب المسلمين الموت. سيأتي بالماضي بكلها، لا يبكي لا أحد إلا الله، والموت أصبر وهو رشفة على كل إنسان إن يشربها، وما علينا إلا البلاغ. شدوا بعضكم يا أهل فلسطين، شدوا بعضكم. ما ودعتكم رحلة فلسطين، ما ودعتكم. بكتب بدمي حبك يا بلادي، بكتب بدمي. ما بنسى أرضي في قلبي، والله ما بنسى أرضي. القدس لنا والأرض لنا، والله بقوته معنا. وجموع الحقد قد اجتمع، لن تهزمنا لن تهزمنا. حضن المسجد शेरों के कबीले की आगोश वाले हैं, बातिल से नहीं डरते, हम लोग जियाले हैं। شدوا بعضكم يا أهل فلسطين، شدوا بعضكم. ما ودعتكم رحلة فلسطين، ما ودعتكم. بكتب بدمي حبك يا بلادي، بكتب بدمي. ما بنسى أرضي في قلبي، والله ما بنسى أرضي. القدس لنا والأرض لنا، والله بقوته معنا.
لن تهزمنا، لن تهزمنا. حضن المسجد शेरों के कबीले की आगोश वाले हैं, बातिल से नहीं डरते, हम लोग जियाले हैं. شدوا بعضكم يا أهل فلسطين، شدوا بعضكم. ما ودعتكم رحلة فلسطين، ما ودعتكم. بكتب بدمي حبك يا بلادي، بكتب بدمي. ما بنسى أرضي في قلبي، والله ما بنسى أرضي. القدس لنا والأرض لنا، والله بقوته معنا. وجموع الحقد قد اجتمع، لن تهزمنا، لن تهزمنا. حضن المسجد